بدنا قالوا لك شوفوا اليوم قصة شعر رياضية، قصة شعر رياضية، فرح فرجيكم سيارة رياضية هي الكورولا GR Circuit Edition. خلينا نتفرج. هيدي هون ال GR Circuit Edition الكورولا، مثل ما انكم شايفين بيجي عليها ال scoops هدول على ال hood، يعني على غطا الموتور فيها scoops، على الميلتين فيها LED بال light، الحساسات الامامية هذا كله مدهون اسود. الجنوطه تبع ال 24 لونه smoke carbon، اسمه smoke carbon. الفتحات كله shiny black، وال 24 عليها هذا ال sticker الجديد من تحت. اكيد السقف كمان carbon fiber مثل ما سامعوا. هيدي ال GR وهذا الختيار، طبعا دفع رباعي ال GR بتجي. شايفين شو حلوين الفتحات من تحت، هون فتحات من هون، فتحات للبريكات من قدام. ثلاث exhaust ات لكل سلندر exhaust، ثلاثة سلندر ثلاثة exhaust، 1 2 3 على كل سلندر واحد يا معلم. turbo charge اكيد. جميلة صراحة. وهيدي GR 86 هون لون احمر، دم الحمار. هيدي الداخلية تبع ال GR كورولا، اكيد كل شيء بال seat كانتارا مع ال GR عليها من جوا مثل ما شايفين. كراسي رياضية، المقود مكسو بالجلد، 6 غيارات فيتيس عادي، فيها محميات بالفرش، فيها تليفون charger. هون فيك تعدل الدفع الرباعي قد ما بدك اياه، اقوى من قدام ولا من ورا. هيدي الفأسة تبع تدوير السيارة اكيد ال push start مكتوب عليها GR، والمقود كمان GR، وكثير رياضي، كثير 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 رياضي المقود. فيها صوت ال JBL system مع الشاشة اللي بتدعم مع ال Apple Play. Piano black كلها من هون. وهيدي من الخلف فيها مثبت مقعد، مثبت للاطفال والحركات كلها. بس شو بدك اطفال بهيك سيارة؟ هيدي سيارة رايح تسابق فيها. عجبني هون ال piano black كثير luxury. مين بده كورولا GR يجي عند الختيار ابو جميل، ولك ما راح تشوف مثلها.